المباراة بعد مسيرة الموفقة للمنتخب الوطني المغربي. هنا محمد بكير التونسي الذي سيقود هذه المباراة. تحكيم تونسي بالنسبة للمواجهة بقيادة حكم الساحة التونسي محمد بكير. إطلالة على المنتخب الإيطالي الذي يبقى واحدا من المنتخبات التي حققت عديد الإنجازات المهمة في هذه المنافسة. سنعود لنتحدث عنها بالتفصيل. إذا مشاهدينا الكرام، تشكيل المنتخب الإيطالي في الصورة، وهنا على مستوى المنتخب الوطني المغربي الذي يدخل بالاسماء التالية: إلياس ماكو رقم 1، 3 يونس خراز، 4 عبد الصمد امل، 8 يونس جاسولي، 18 ياسين خليفي، وسيم لانتاكي رقم 2، ايوب الحمامي رقم 5، 6 عبد الله بعلال، عمر صادق رقم 9، حمزه الانهاري رقم 14. هذا المدرب محمد وهبي مدرب المنتخب الوطني المغربي. المنتخب الايطالي يدخل هذه المباراة بدون تغييرات مقارنة مع 13 بوسولان اندريا، الرقم 14 غوارينو جابرييل، الرقم 15 اماتوتشي لورينسو، الرقم 16 إيغناتشيتي لورينسو، 17 داندريا لوكا. ان تكون هي مستقبل كرة القدم المغربية. طويلة الكرة أمامية لفائدة الأشبال، الكرة بينية للانطلاقة، فرصة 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 فرصة، البحث عن التسديد خطيرة. ضاعت الفرصة الأولى والتغطية الإيطالية جاءت من جانب غوارينو جابرييل. هنا نتابع حمزة الانهاري الانطلاق من الجهة اليمنى، محاولة تسديد هذه الكرة. لاحظوا صعوبة دحرجة الكرة على مستوى الملعب. تعيق تقدم لاعب المنتخب الوطني المغربي حمزة الانهاري. سابقا توج ب4 ميداليات ذهبية في هذه المنافسة. بداية كانت سنة 1959، والثاني الميداليات الذهبية في دورة 63، ثم بعد ذلك 67. هذه خطيرة. برافو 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 للدفاع، برافو للدفاع. ردة الفعل الإيطالية تأتي من جانب داندريا لوكا، لكن دفاع يتدخل دفاع المنتخب الوطني المغربي. كورنيرو فيدريكو لاعب جنوا الإيطالي. هنا لحظة الارتباك، محاولات التدخل من جانب دفاع المنتخب الوطني المغربي، وسيم لانتاكي ينقذ الموقف مدافع المنتخب الوطني المغربي. برافو وسيم لانتاكي. هنا تلعب لفائدة إيطاليا من الطرف الأيسر داندريا، تمرير الانطلاقة، الحمامي صديق الخناق، تسديدة ومرت محادية، مرت جانبا بعدما سددت من لاعب إمبولي وسط الميدان لورينزو إغناتشيتي، ومن سدد الكرة الأخيرة الوقت كنت لعناصر المنتخب الوطني المغربي. يلعب التماس من الجهة اليمنى منطقة الجزائر بعد عن الضربة الرأسية، محاولة مغربية، وحمزة الانهاري كان يبحث من أجل استغلال هذه الكرة. تضيع الكرة على الإشبال، تتحول فتي جبان هنا يعني على مستوى الابعاد والانطلاق من الطرف الايسر. فرصه ايطاليه، حذاري حذاري. برافو برافو يا الياس، برافو يا الياس يا ماغو، برافو برافو حارس المنتخب الوطني المغربي. يعني السوء على مستوى الابعاد، كان الخطا من عبد الصمد. امل منح الامل للمنتخب الايطالي الوصول للشباك من خلال هذه اللفه. هنا يساريه كانت من جانب لاعب مهاجم فازينسا، لاعب رايموند أنطونيو الذي سدد، لكن التدخل من الياس ماغو. هذا المره ردة فعل المغربيه. حمزه الانهاري تسدد من عمر صادق. برافو يا صادق، برافو يا صادق. قلت يجب ان تكون اليوم سابقا مع الشباك الايطاليه بتواجد هذا الحارس الايطالي في صوره دافيدي ماستر أنطونيو، واول تعيين له كان رفقه فريق لاتسيو. الان يقود هذا المنتخب ويعلم بانه اليوم يواجه المنتخب الوطني المغرب. اثناء محاوله المنتخب الايطالي لبناء الهجمه من الخلف، تعود ايطاليا اداري من التمريرات البينيه، العوده المغربيه من خلال هذه الكره الى الجهه اليسرى، الانطلاقه يونس الجاسولي، فرصه مغربيه، فرصه من ايوب الحمامي. ايوب كاد ايوب ان يفعلها، او هذا عبد الله بعلال والانطلاق من الجهه اليسرى، محاوله استغلال هذه الفرصه من الجهه اليسرى.
عبر وسط الميدان، كرة بينية أمامية لفائدة راس المنتخب الإيطالي الانطلاقة. يلا يا الحمام يجب إيقاف هذا اللاعب الإيطالي المشاكس، لاعب رقم 10 الجهة اليسرى، والمتابعة من الحارس. وتارة عبر حمزة الأناري لاعب رقم 14 في صفوف المنتخب الوطني المغربي. هنا إخراج الكرة لكن استقبال من حمزة الأناري. برافو حمزة، كنترول شمال، مراوغة شميلة من حمزة. يلا حمزة حضر من الجهة اليمنى للاستلام، ثم التمرير عبر عبد الله بعلال ليونس خراس، يختار العرضية، كرة مغربية بعد روسيا. فرصة اكتسبت طبعا الخطورة للمنتخب الوطني المغربي عبر عمر صادق كاد أن يصادق الشباك للمنتخب الإيطالي، وكاد أن يفعل بمستر أنطونيو دافيد حارس روما الإيطالي. دقيقة آخر فرصة، والحكم التونسي محمد بكير يريد تفاصيل الجولة الأولى. الشوط الأول أكد من لا شك بأنه المنتخب الإيطالي ليس بذلك المنتخب البعبع، ليس بذلك المنتخب يعني القوي جدا. تحدثت عن اداء المنتخب الوطني المغربي الذي كان افضل. يرجع الكره لوسط الميدان، النقلات القصيره، يونس الجزري يحاول ان يستثمر هذه الكره، تتحول من الجهه اليمنى، الانطلاقه من داندريا، لوكا الخطير، داندريا حذاري من داندريا يسدد. اكتسب طبعا الخطوره، وكاد المنتخب الايطالي من خلال لاعب ريموندو انطونيو للمنتخب الايطالي عبر وسط الميدان على سر المنتخب الوطني او عبر المنتخب الايطالي. الان منتخب الوطني المغربي يبحث لافتكاك الكره في معركه وسط الميدان، ولا بينيه خطيره. حذاري جول ايطاليان. المنتخب الايطالي عبر ريموندو انطونيو مهاجم فاسي سيمنح التقدم للكتيبه الايطاليه. تساهل واضح من المنتخب الوطني المغربي مع بدايه الجوله الثانيه، تراجع واضح في اداء المنتخب الوطني المغربي في الوقت اللي ربما انتظرنا ان تكون الادوار الهجوميه لابناء المدرب محمد وابي. دار جاليا ارتباك واضح مع بدايه هذا الشوط الثاني، تركنا الفرصه للمنتخب الايطالي ربما على خلاف الجوله الاولى اللي كان المنتخب الوطني المغربي افضل، وكان هو صاحب المبادره مع الاخطاء التي تحدث عنها. قلت الاخطاء الدفاعيه، لاحظوا في المحور هنا لم يكن موفقا عثمان بوخريس، وبذلك يترك الفرصه للاعب فاسي انسان ايطالي ريموندو انطونيو يسجل على هدف خطا. يمكن ان نقول خطا كان بدايه على مستوى التغطيه الدفاعيه. تمر الكره بينيه في عمق الدفاع من المحور، تستثمر بطرف ريموندو انطونيو الذي يمنح التقدم لفائده المنتخب الايطالي مع فرحه الجماهير الايطاليه التي تدعم المنتخب الايطالي. اذا بدات تظهر التغييرات. ولاكوبو ريغونيسي هذا مدافع اتلانتا، ورقه دفاعيه، فرصه حذاري، جول يظهر مرة أخرى. ريموندو أنطونيو يمنح الثاني للمنتخب الإيطالي. لاعب فيسيسا تمكن من تجاوز دفاع المنتخب الوطني المغربي. دفاع يمكن أن نقول أصبح يرتكب أخطاء يعني واضحة جدا من طرف دفاع المنتخب الوطني المغربي، والاختراق من المحور الدفاع من خلال كرات بينية لا يتم التعامل معها بالشكل الجيد من طرف عناصر المنتخب الوطني المغربي. وهدف ياتي في حدود الدقيقة 63 من نفس اللاعب الذي يسجل هدف، والشخصية الثاني لاعب أنطونيو ريموندو. لاحظوا الهفوة الدفاعية هنا، تابعنا ذلك في أكثر من مناسبة لا يعقل، يعني تجاوز الدفاع. أين كان دفاع المنتخب الوطني المغربي حينما فعل ما شاء بكل من عبد الصمد أمل وكذلك عثمان بوخريس؟ ثنائية المحور عبد الصمد أمل وعثمان بوخريس ترتكب أخطاء دفاعية، لا أقول بداية ولكن أخطاء دفاعية واضحة. يتحمل الدفاع الهدفين المسجلين عبر الثنائي المحور كل من عثمان بوخريس وعبد الصمد أمل. لاحظوا هنا عدم التعامل بشكل جيد على مستوى المنظومة الدفاعية، فعل ما شاء. كذلك تجاوز منتخب الإيطالي
وفرق في المستوى التكتيكي للمنتخب الإيطالي الذي كان منضبطا تكتيكيا. كرة بالرجل اليمنى، الحكم ماذا يقول؟ ركلة جزاء لفائدة المنتخب الوطني المغربي. الفرصة تأتي وإن كانت بشكل متأخر، لكن دائما في حالة ما سجلت قد تبقي بعد الامال ولو بشكل قليل للمنتخب الوطني المغربي للعوده. هنا انطلاقه بالرجل اليمنى، عمليه مسك واضحه، خطه واضحه امام انذار الحكم الذي يمنح ركله جزاء لفائده المنتخب الوطني المغربي لفائده ياسين خليفي. يلا ياسين، يجب التنفيذ بسرعه، يجب التنفيذ واستئناف اللاعب بسرعه. لعل وعسى يحقق ما يشبه ربما المعجزه في الدقيقه المتبقيه. صعب جدا، صعب جدا. اذا سنتابع ياسين خليفي، ياسين جول من ياسين خليفي يقلص الفرق في الدقيقه الثالثه، أقل من دقيقتين على نهاية الوقت الرئيسي والطبيعي. هدفين مقابل واحد هنا، حتى ربما يعني من يتكلف بالأهداف أضاف لنا هدف ثاني وجعل النتيجة مسجلة، جعل نتيجة التعادل مسجلة هدفين مقابل هدفين، لكن بعد ذلك يتم تدارك الموقف يعني حذف الهدف للمنتخب الوطني المغربي. تصبح النتيجة نسجل التعادل أو نغادر بعد الخسارة بهدفين مقابل واحد. ياسين خليفي كرة ملعوبة مغربية، فرصة رأسية لكن ارتقى بجانب الحارس الإيطالي. الفرصة الأخيرة ماستر أنطونيو دافيد في المتابعة على إيقاع هذه التدخل. سيري الحكم تفاصيل مرات بتأويل الطلياني بمواجهة المنتخب الفرنسي في الموعد النهائي. هنيئا للمنتخب الإيطالي، حد موفق للمنتخب الوطني المغربي الذي لم يدبر تفاصيل الجولة الثانية بشكل موفق، وبذلك الطليان استحقوا التأهل الفاينل.